كمال ها البحر اللي كنت تحوس عليه. سلامان. هذا يقولوا له port de plaisance. زين هذا هو port de plaisance. ها اللي راه مقاري matériel غاد. هذه تقول vieux port. عاود شو منا شوفوا matériel مقاري. Matériel. زين هاتوا هكا. كوتي نروح لدار انا وياه. بوطيات هذو كاع حراقه، هذو تا بوطيات حراقه. شحال مخلي بابوره به بالبوطي ما يطلع به بابور به بالموتور، ما يطلع الموتور ما هذيك الطيارة من الساعة غير تخرج ولا هادو واحد اخرين ما يطيروا. هذه بالك الثالثة. هذا شباب على vieux port شريكي. Vieux port ما كاش هكا passage بين ريكي كيما هكا. هوب هوب. هذيك la Suisse، هذه la Suisse. وين راك؟ Les Anglais. في les Anglais، هذه في les Suisses.